نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، عدنا إليكم بالجديد ومرحبا بكم في قناتنا التي ديما كتهتم بأخبار وأداء اللاعبين المغاربة اللي كيخليو بصمة في مختلف الملاعب الأوروبية. اليوم جينا لكم فيديو خاص يعني بالمعلومات الحصرية، اللهم بارك، غادي نطيب فيها أبرز تحركات وأداء اللاعبين المغاربة اللي استطاعوا في مباراتهم الأخيرة من عبد الصمد الزلزولي اللي واجه تحديات وانتقادات كبيرة وسجل هدفين وعطى أسيست، الى بلال الخناس اللي انتقل لاعب في الدوري الانجليزي الممتاز، وما نساوش امير ريشاردسون اللي دار اداء محترم مع فيورنتينا، وختامها مسك مع يونس الروحي اللي كيبين ليه مستقبل زاهر في صفوف يوفنتوس. ونبداو مع النجم عبد الصمد الزلزولي لاعب المنتخب الاولمبي اللي عرف كيفاش يواجه التحديات ديال الانتقادات اللي تعرض لها، وقدم اداء غايه في الروعه في المباراه ديالو مع فريق ذات كريف باس في دوري المؤتمر الأوروبي. الزلزولي رغم أنه ما زال صغير في السن قادر يسجل جوج أهداف جميلة ودار أسيست حاسمة اللي عطات الفريق تفوق واضح. هذا الأداء كيأكد أن الزلزولي ماشي غير لاعب عادي، بل موهبة كروية اللي غادي تزيد تتألق في المستقبل. غادي ننتقلوا لبلال الخنوس اللي كيمثل نموذج ديال اللاعب الشاب الطموح. هذا الشاب اللي كمل 20 عام قدر يمشي للدوري الانجليزي الممتاز مع فريق ليستر سيتي، حيث وقع معهم عقد لمدة 4 سنوات وغادي يلبس القميص رقم 11. خرج جا من دور الالعاب الاولمبيه ديال باريس 2024 وفي يديه الميداليه البرونزيه، وكيطمح باش يبني مسار جديد مع الثعالب. التصريح اللي قال بالحرف: اللاعب في الدوري الانجليزي الممتاز كان حلم ديالي وانا صغير وانا حقته، ودابا باقي لي نحقق اهداف كبيره مع ليستر، الله يوفقه. وندوز الامير ريشاردسون وسفيان امرابط. بالنسبه للامير ريشاردسون فقدم اداء محترم بزاف مع فيورنتينا في دوري المؤتمر الاوروبي ضد اكاديميه بوشكار، خدت نقيت 7.2. كيبين قيمه المجهود اللي دار امير. دار واحد الركله الترجيحيه حاسمه اللي ساهمت في عبور الفريق لدور المجموعات، ومع الزميل ديالو سفيان امرابط اللي على الرغم من اداء المتوسط اللي قدمه في المباراه يبقى اسم مهم داخل الفريق ويشكل محور اساسي في الوسط الدفاعي. امرابط هاد الايام كيعيش ضغط كبير مع اقتراب نهايه الميركاتو الصيفي، حيث كيشهد اهتمام كبير من عده انديه اوروبيه مثل اتلتيكو مدريد كما سبق وذكرنا، مما جعل الانظار كلها تتجه نحو مستقبله. اما بالنسبه للاخبار يونس الروحي مع يوفنتوس، الشاب يونس الروحي ولد في السويد من اب مغربي وام سويديه، اللي من بعد مسار طويل من الفئات العمريه ديال يوفنتوس قدر يوصل للفريق الاول ديال السيد العجوز. الروحي اللي كيشغل مركز الظهير الايسر، اول مره شارك مع المنتخب الوطني المغربي في اقل من 21 عام، ودابا كيبان ليه مستقبل كبير. المباراه ديال يوفنتوس ضد هيلاس فيرونا، المدرب تياغو موتا عطاه فرصه باش يدخل في الدقيقه 77، وهاد الخطوه غادي يكون تشن بدايه من مسار احترافي اللي كيتوقعوا له بزاف ديال المتابعين يكون زاهر. نمشيو للاخبار ديال المدافع المغربي اشرف داري اللي انضم لصفوف الاهلي قادما من الصاد بريست الفرنسي تعزيز خطط الدفاع للفريق خلال فترة الانتقالات الصيفية، حيث تعاقد الأهلي مع داري بعد مفاوضات مطولة لإصبح ثالث صفقات النادي إلى جانب يوسف أيمن ويحيى عطية الله. أشرف داري وقع على عقد لمدة 4 سنوات واجتاز الفحص الطبي بنجاح. الأهلي يستعد الآن لبدء التدريبات في الشتاء المقبل، حيث غيواجه الجورماهية الكيني في دوري أبطال إفريقيا، ثم يلاقي الزمالك في السوبر الإفريقي في العاصمة السعودية الرياض يوم 27 شتنبر. نتمنوا نشوفوا هاد اللعبة الثلاثة باش يديروا مباريات قوية. ختامها اخواني واخواتي، كان هذه هي اهم النقاط اللي خاصينها لكم. عدد ديال اللاعبين المغاربه في مختلف الدوريات الاوروبيه كيبين ان عندنا مواهب حقيقيه اللي خاصها الفرص والتشجيع. اتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم، ما تنساوش ديروا اشتراك. جيم تلاقاو فيديو جديد، الى اللقاء.